السلام عليكم يا جدعان. النهارده مهم. ويوم بيخوف، يعني من ناحيه الموضوع بصراحه اللي انا هتكلم عليه، وهو اكيد انت عرفت من العنوان، بس يعني هقوله بسسبنس شويه. اي حاجه انت بتعملها دلوقتي بتاثر عليك قدام. الفيديو ده عمرك ما هتسمع حد بيقول لك الكلام ده. ليه؟ لان كلهم بيقول لك ايه، عادي عادي عدي، كل الناس تلحق نفسها، مش عارف ايه، اغلط دلوقتي عشان متغلطش بعدين، مش عارف ايه. لا، اي حاجه غلطه بتعملها دلوقتي بتاثر عليك بعدين. انا زي ما قلت في الفيديو اللي فات، ما خدتش الحصه التاسيسيه بتاعت راجل فاروق، اثرت عليا لحد اخر السنه. انا قعدت فتره طويله جدا في فرع الاستاتيكس اللي كان اول السنه، اثر عليا طول السنه جامد جدا. كل الناس بدات تتوتر، مش عارف ايه. لا بص يا صاحبي، انت كده كده كنت هتلبس. يعني انت اصلا، يعني انا اقول لك على حاجه، حد دلوقتي يقول يا ريتني ما كنت سمعت الكلام ده، اديني متوتر دلوقتي، او دلوقتي واحد متوتر وانا دلوقتي حاسس بالذنب ان انا وترتك. بس هو انت كده كده كنت هتلبس، فاهم؟ فلبست دلوقتي في شويه توتر احسن ما تلبس بعدين، فاهم؟ اهم حاجه سيطر على نفسك، اهدى، ما تتوترش. انا دلوقتي بكلم حد دلوقتي قاعد ايه الكلام اللي هو بيقوله ده؟ ايه المشكله؟ انا بتكلم دلوقتي واحد تتوتر، فاهم؟ اولا يا اسطى، مش نفسك تبقى من الناس التانية اللي كانوا قالوا كده؟ مش نفسك تبقى منهم؟ بطل توتر وبطل هبل لو سمحت. مش ما بحبش العيال دي. مش انا لسه في اول السنه بتتوتر يا اسطى؟ اهدى يا عم اهدى، لسه التوتر مش دلوقتي. لازم تركز في كل حاجه انت بتعملها. كده كده في حاجات هتقع منك، في كده كده هتغلط، كده كده انت ما عندكش خبره. بس طالما انت بتتابع عبد الرحمن بن عبد الكريم، دي تطبيله مالكش دعوه بيها. بس طالما يعني انا دلوقتي بحاول اجي لك من المستقبل، الكلام ده مفيش حد قاله ساعه لما انا كنت باخد ثانويه عامه، فاهم؟ فايه، اي غلطه بتعملها دلوقتي صدقني بتاثر عليك بعدين. عشان كده حاول انت كده كده يا ابني، مستحيل يا ابني، مفيش حد ما بيغلطش، فاهم؟ وده مش كلام استسلام، لا دي واقع. الحقيقه دايما ايه؟ وحشه. بقول لك كده لاصحابي كلهم، الحقيقه دايما وحشه. دايما يا اسطى، دايما اي حاجه. لو انت يعني الموضوع استدعى الامر ان انت تصارح نفسك بالحقيقه، تبقى وحشه. ما لو كده ما كنتش انت هتفكر اصلا، غير لو هي كانت وحشه. اصلا لو انت دلوقتي قاعد كده على يعني حاسس ان انت متكتف في مشكله ومش عارف ايه اللي بيحصل، او بتجادل مع نفسك، الحقيقه اصلا الحاجه دي وحشه. خلصانه يا اسطى؟ الحقيقه ايه يا اسطى؟ لسه مش هينفع اقول، لسه مش دلوقتي. المهم، ركز يا اسطى، ركز ركز وركزي، ركز وركزي لو سمحتوا. احنا داخلين على سنه جحده، سنه فجره، سنه حلوه جدا. انتوا يعني داخلين الصراحه وانا معاكم يعني، فاهم؟ بس عشان ما حدش بس يفتكر ان انا في ثانويه عامه دلوقتي بعمل فيديوهات، لا انا خلصت وبعمل فيديوهات ماشي. بس احنا فعلا يا جماعه داخلين على فتره جامده جدا ومليانه ضغط، بس صدقني انت هتطلع منها شخص تاني ومختلف، شخص احسن، شخص اعقل. وبعد كده هتخش تدور على كليه. الدنيا هتبقى جامده الصراحه، كل حاجه تستاهل بصراحه. ماشي، خليك بس قريب من ربنا، دي اهم حاجه يعني، حتى لو انت مسيحي، فاهم؟ قرب برضه، مع اني يعني فاهم، قرب برضه خلاص عشان ما اخش في تفاصيل الحاجات ديت. اقصد يعني اصل انا ما علينا. آه، بكره بتكلم على فكره في الموضوع ده لو حد عايز يتكلم معايا فيه يعني. بس اشوفكم في فيديو جاي يا جدعان، سلام.